شنو نقولوا، كاينه فرصة لمانشستر سيتي باش ينافس على البريمير ليغ هذا الموسم ولا صافي ارسنال حسمت اللقب، دات اللقب، بعدت الفرق دابا 6 نقاط بين الارسنال وبين السيتي؟ اليوم الارسنال، ليفربول فرضت عليها التعادل في ملعب الامارات. صراحة ليفربول ما جاتش، لعبت ولكن ما عملت حتى شي كره على الشبكه. كانت مسيطرة ارسنال في اطوار الماتش كامل، ولكن ما كتبلاش يدي 3 نقاط. في التعليقات شنو بانكم؟ واش ارسنال، يعني ارسنال كيجيوها الهدايا من بريمير ليغ من المنافسين ديالها؟ الا ما بغيتيش دير لقب الدوري الانجليزي هذا الموسم، كنتي باغا تداه مرحبا، ما باغيش تداه شوف شي نادي اخر يداه، لان ارسنال كل شيء محيط بها كيسمح لها باش دي لقب الدوري الانجليزي، خصوصا اقرب المنافس ديالها هو المانشستر سيتي اللي كيمر بواحد المرحلة صعيبة بزاف في المواسم الاخرانيين، في الموسم هذا وفي الموسم اللي فات. رغم الصفقات، رغم التغييرات، مانشستر سيتي اخر ثلاثة ديال الماتشات متتاليين بثلاثة بهم تعادلات، جوج في الدار، وحده في ملعب النور امام القطط السوداء ساندرلاند.